اللهم تقبل هذه الحجاج يا رب العالمين. آمين. اللهم اعف عنهم. اللهم ارفع درجتهم رفعة كاملة. اللهم ارفع درجتهم رفعة كاملة. اللهم ارزق لهم زيارة سيدي سيد منصور حسين رحمة الله عليه. آمين. اللهم اجعل اللهم اعطي لنا فيض سيد منصور حسين رحمة الله عليه. اللهم اعطي لنا فيض سيد منصور حسين رحمة الله عليه. اللهم ارحمنا فيض سيد منصور حسين رحمة الله عليه. آمين. اللهم ارفع درجتنا بفضل سيد منصور حسين رحمة الله عليه. آمين. اللهم عفو عنا. اللهم عفو عنا. اللهم عفو عنا يا الله. اللهم تقبلنا بفضل سيد منصور حسين رحمة الله عليه. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أبصارنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي يميننا نورا وفي يسارنا نورا وفوقنا نورا وتحتنا نورا وأمامنا نورا وخلفنا نورا وحياتنا نورا وفي قبرنا نورا في حشرنا نورا في نشرنا نورا جل في القيامة بالنور عرشك يا رب العالمين. جل في القيامة بالنور عرشك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها خير من تزكى أنت وليها ومولاها يا أكرم الأكرمين يا أحكم الحاكمين يا ذو القوة المتين. أقول رب ارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا تقبل منا بفضلك المجيد لا إله إلا الله محمد رسول الله.